السلام عليكم متابعي قناة فيزا تأشيرتي، كنتمنى تكونوا بخير وبألف خير إن شاء الله يا رب الكريم. الإخوان، كيجيني بزاف ديال التعاليق حول يعني الطريقة كيفاش أنك تتبع الملف أو ال traitement ديال الملف ديالك فين واصل، يعني باش تعرفوا واش يعني يجاوبوك. كاين اللي كيقدر كيكون ضاع له التليفون، النمرة ديال التليفون، يعني كيكون عنده هذاك الكود كيكون في ديك ال reçu اللي كتكون. انا غادي نوريكم كيفاش الكود كيفاش كيكون، يعني حتى الناس اللي كيكون يعني ما عندهاش الكود او عاود هذيك اللي في التوصيل راه كيجيهم message نهار كيدفعوه في القنصليه، وهذاك الرقم هو اللي غادي ندخلوا به ان شاء الله الاخوان. وكما كنعرفوا الاخوان انه الطريقة القديمة ديال BIL Espagne ما بقاتش خدامه، لحقاش الموقع ديال BIL Espagne عملت له mise à jour، يعني عملت له تحديث، والموقع الاول ما بقاش خدام عليها. بزاف الناس كيلقاو مشاكل، كيحسب لهم انه غلطوا في شي رقم او لا. لا الاخوان، راه الموقع ديال ال BIL Espagne هذاك راه مبقاش خدام، يعني خصكم دابا تدخلوا الموقع الجديد اللي غادي نخلي لكم الرابط ديالو اسفل الفيديو ان شاء الله. اول حاجة الاخوان غادي ندخلوا للموقع. كما كتلاحظوا الاخوان غادي نجيو لهاد الخانة اللي فيها ثلاثة الشراطي، هذه هي. عاود غادي نجيو لهاد applicación estatus. كما كتلاحظوا يعني عندنا العربية باش تفهموا، هي هذه الاخوان حاله التطبيق، غنبركو فيها. في هاد الخانة الاخوان هنا غادي ندخلو ديك ال référence ديال اللي عندنا في ال reçu اللي كيكون على هاد الشكل اللي هو هذا الاخوان. كل مدينة وباش كتبدا، دابا طنجه كتبدا طنجي وكيكون واحد الرقم طويل. هذا ال message اللي كيجيك النهار الاول، نهار اللي كتدفع، هذا ال message ديال ملي كتريكوبيري ال passeport. حنا غادي نكتبو غير هذا الرقم، نمشيو للموقع ديالنا. هذيك الرقم الاخوان غير عشوائي، غنديرو انا غير عشوائي. une fois تكتبوا هذاك الرقم الاخوان، انا عندي غير سبيل المثال. في هاد الخانة الاخوان غادي نكتبوا تاريخ الازدياد ديالنا. هنا غادي نكتبوا ثاني غير بشكل عشوائي، انا غير بغيت نوضح لكم، نتوما خصكم ديروا المعلومات يعني الحقيقية، ما ديروش يعني هادشي اللي كندير انايا، غديروا المعلومات اللي عندكم، تاريخ الازدياد ديالكم. على سبيل المثال انا ندير هادشي غير تجربه الاخوان، يناير 5، انا درت هذا التاريخ الازدياد، الشهر والنهار. هنا كنديروا هذيك الرقم اللي كيجيكم في ال message اللي هو هذا، يعني هو هذا الاخوان، اولا غادي تلقاه في ال reçu، في ال reçu الفوق الاخوان، في التوصيل اللي كيعطيكم ملي كتخلصوا ال paiement ديالكم وكتخرجوا بحالاتكم، كيعطيكم الفوق مرة مكتوب هذا الرقم، كيكون مكتوب واحد الرقم طويل اللي هو هذا هو الاخوان. اما كيكون طونجي، اما كيكون TT يعني او كنظن تطوان، كازا كيكون يمكن يعني كاز، كل مدينة ولا حسب الاخوان. المهم نتوما تدخلوا هذاك الكود صافي، تكليكيو على هاد الخانة ديال vérifier. الناس اللي حرفت لها في اللغة تكليكي على العربية، دير traducción. Traducción راه ساهله الاخوان، يجيو غير هاد ثلاثة النقاط اللي في جوجل كروم، يهبطوا لهاد traduction كما كتلاحظوا صافي، تبارك عليه راه صافي غترجم لك. حنا نرجعو English، غنكليكو على vérifier. هنا ما يعطيناش شي معلومات لحقاش هادو غير وهمية. هنا كيقول لك دخل كابيتشا 801، فيما كانت 801 خصك تدخلها. ونجيو الاخوان لهاد البلاصة هادي، هاد العلامة ونبركو عليها. عاود نرجع لهاد الصفرة ونبرك عليها. كما كتلاحظوا هنا عطاني زعما هاد التطبيق غير صحيح، يعني هاد المعلومات راه غير صحيحه لحقاش هاد المعلومات غير صحيحه. هنا الاخوان غادي يطلع لكم كلشي، يعني واش ال dossier قيد المراجعة، واش يعني واش ال passeport ديالكم موجود ولا لا، هادشي كامل غيطلع لكم. يعني غير الموقع الاخر راه مابقاش خدام الاخوان. الله يسهل الاخوان على الجميع، وما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتبارطاجيو الفيديو مع العائلة ان شاء الله باش تعم الفائدة. وشكرا على المشاهدة.